خايف، متوتر، عندك قلق مش مفهوم، مشتت. تعال أساعدك ترجع لأمانك الداخلي. خد نفس عميق معي. خد كمان نفس وطلع. خد كمان نفس. احفظه جواتك إسا وطلع النفس. خد مرة كمان مرة نفس عميق. امسكه، حرره. خد كمان مرة نفس عميق، ومع هذا النفس حس انه كأنك عم تسمح لكل التوتر انه يطلع. خد نفس عميق، احبسه. وطلعوا شوي شوي. وانت عم بتطلعوا حس كأنه كل مشاعر الطمأنينة عم بتفوت لجوية قلبك أكتر وأكتر. كم مرة خد نفس عميق، استشعر ان كل التوتر عم بيروح. احبسي النفس وطلع النفس. بآخر واحدة بدي إياكي تقول الله هو الأمان وانت عم تاخد نفس وانت عم بتطلع نفس. خد نفس عميق وقول داخلك الله هو الأمان. احبس النفس وقول الله هو الأمان. زيد ابتسامة جميلة على وجهك وطلع النفس شوي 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 شوي. خد نفس عميق. الله هو الأمان. تعال نحبسها شوي. الله هو الأمان بقلبك وطلع النفس. الله هو الأمان. إذا عجبك، استفدت، ارتحت، احفظ هذا الفيديو لعندك أو ابعته لحدا بيحتاجه بظل الظروف الملخبطة إسا. سلام.